بيبدأ الفيلم مع شاب اسمه جون. جون بيصحى الصبح وبيلاقي مامته سابت له رسالة وبتطلب منه ينزل يشتري أكل وطلبات للبيت، بس جون بيتجاهل الرسالة وبيقعد على الكمبيوتر علشان يلعب مع أصحابه. وأثناء وهو بيلعب واحد من أصحابه في اللعب بيقول: افتحوا التلفزيون حالا وشوفوا الأخبار. وجون بيبقى عنده فضول وبيفتح التلفزيون، والمذيعة كانت بتتكلم، بس فجأة الإرسال بيتقطع وجون بيمسك تليفونه وبيلاقي مفيش شبكة. وبيبص من الشباك وبيلاقي الناس بتجري وهم في حالة ذعر، وفيهم اللي بيهاجم التاني بدون سبب مفهوم، وبيشوف بنت بتعض أمها في منظر بشع. وجون مصدوم ومش فاهم إيه اللي بيحصل، ومفيش أي نجدة بتوصل. وبعدها بيسمع أصوات ناس بتزعق في العمارة عنده، ولما بيبص من العين السحرية مش بيلاقي حد، فبيفتح الباب، بس فجأة بيخش عليه جاره. وجاره بيقول له: الناس بره اتجننت، أخويا دخل عليا البيت وهو اتحول لزومبي وكان عاوز يقتلني، فأنا بطلب منك تسيبني قاعد عندك شوية. بس جون بيرفض وبيقول له: لو عندك مشكلة روح اتصل بالشرطة. وجاره بيهديه وبيقول له: سيبني أخش الحمام عندك وبعدها همشي. وجون بيوافق وبيدخله، وبيلاقي الإشارة رجعت على التلفزيون، وبيتقال إن الإشارة والاتصالات مش مستقرين، والمدن كلها أصبحت في حالة فوضى بسبب عدوى انتشرت مؤخرا، واللي بيتصاب بالعدوى دي بيتحول لزومبي. وبما إن المصابين اللي بيتحولوا لزومبي بيصبحوا عنيفين جدا وبيتغذوا على لحم البشر، ولو أي حد اتعض من زومبي فهيتحول لزومبي. ومن أعراض العدوى نزيف دم من العين، والمذيع بيقول كمان إن اللي بيتصاب بالعدوى بيحس بألم كبير. وجون بيفتكر جاره اللي دخل الحمام، فكان رايح يطلع سكينة علشان يأمن نفسه، لكن جاره بيطلع وهو مغطي إصابة في رقبته، وجون بيرفع ليه السكينة. وجون بيشوف دم على إيده وبيخاف، ومش بيعدي وقت كبير وعين جاره بتنزف دم، ولما بيبص في المراية بيتصدم وبيصرخ وبيحصل له تشنجات وعظم جسمه بيخش في بعضه، وبكده يبقى اتحول تماما لزومبي وبيهاجم على جون علشان يعضه. بس جون بيطلعه بره البيت بسرعة، وجون بينجح وبيقفل على نفسه. ولما بيبص من العين السحرية بيلاقي زومبي ضخم جدا بيهاجم جاره وبعدين بياكل جثته. وجون بيتصدم ومش بيطلع صوت علشان الزومبي ما يسمعهوش، وبيلاقي دم جاره نازل من تحت عتبة الباب. وجون كان في قمة الرعب، وبيجيب تلاجة كبيرة وبيقفل بيها باب الشقة علشان يمنع أي حد يخش عليه، وبيحاول يتصل بأخته بس الشبكة كانت وحشة. وبيلاقي رسالة جات له من أخته بتقول له فيها: ما تقلقش علينا، أنا وأمي في أمان، ما تفتحش باب البيت أبدا، وحاول تتأكد إن الأكل اللي عندك يكفيك لمدة أيام، وحاول تقسمه على أيام كتير، وخلي بالك من الزومبي اللي مليانين البلد. وبيطلع قدامه كل الأكل اللي في البيت، وبيكتشف إن الأكل اللي فاضل في البيت قليل جدا، وبيقول: يا ريتني سمعت كلام أمي ونزلت أشتري أكل. وتاني يوم بيسمع في الأخبار إن العدوى زادت وفي ناس كتير اتحولوا لزومبي، والمذيع بيسأل دكتورة وبتقول لها: إيه الحل؟ فهي بتقول له: الزومبي بيبقى عنده عنف وتطرف مش طبيعي، ولازم كل واحد ياخد حذره ويقفل على نفسه كويس، وكل واحد يخزن أكل يكفيه لمدة شهرين. وجون بيشوف على التليفون ناس منزلة صور وكاتبين عناوينهم وبيستغيثوا بالجيش والشرطة، فجون بيقرر يعمل زيهم وبيصور نفسه وهو كاتب اسمه وعنوان بيته على ورقة، وبينزل الصور على النت وبيطلب المساعدة. وبيشوف فيديو الواحد خارج من بلكونته بالموبايل بالشكل ده، لكنه بعدين فقد توازنه ووقع من البلكونة. وجون بيجيله فكرة من الراجل ده، وبيروح يطلع طيارة درون وبيلزق فيها التليفون بتاعه، وبيوصل الدرون بالنضارة وبيتحكم في الدرون وبيخليها تطير في الجو، وبيشوف منظر العماير والناس اللي اتحولوا لزومبي، وبيخلي الدرون تطير لفوق علشان يلقط شبكة، وفعلا الفكرة بتنجح وبيلقط شرطة شبكة. وجون بعدها بيتصل بأخته، لكن لسوء حظه الدرون بتفصل شحن، فبتقع منه هي والتليفون. وجون بيخش في حالة ياس وبيقعد على الكمبيوتر وبيلعب شوية علشان يضيع وقت، بس مش بيقدر يكمل لعب بسبب تعطل الشبكات. وبالليل بيسمع أصوات جاية من الشارع، فكان بيبص من الشباك، بس فادها فيه رصاصة بتتضرب ناحيته من بعيد، وبيطلع إن في شرطية بتحاول تقتل الزومبي وتفلت بجلدها، لكن الزومبي كان عددهم كبير وخزنة الرصاص اللي معاها بتخلص، فبتطلع ذخيرة علشان تحطها في المسدس بسرعة، بس مش بتلحق تقتل الباقي والزومبي بيهجموا عليها. فهي بتقرر تنتحر وتقتل نفسها، بس مش بتعرف، والزومبي بيوقعوا منها المسدس وبيجروها على الأرض. وجون كان شايف اللي بيحصل وكان عاوز يحصل على المسدس علشان يحمي نفسه. وبعدها بيسمع صوت حد بيخبط على باب شقته بقوة، فبيطلع مضرب وبيجهز نفسه، ومن قوة الخبط التلاجة بتتفتح وبتتحرك من مكانها، وبيظهر وراها واحد من الزومبي. فجون بيتخض وبيحاول يزق التلاجة ويمنعه من الدخول، لكنه بيدرك إنه مش هيقدر، وبيجري يبص من البلكونة وبيفكر في فكرة معينة.
وبيجري على البلكونة وبينط والزومبي بيجري وبينط وراه. بس بيطلع إن جون ما نطش وفضل متشعلق في البلكونة، وبيشوف من بعيد حشد كبير من الزومبي وبيلاقي الشرطية اللي اتحولت لزومبي وسطهم. وبيروح جون يقفل الباب بتاع الشقة كويس بالمسامير علشان يمنع أي حد يقتحم عليه الشقة. وجون بيلاقي إن الأكل اللي كان معاه كله وقع من التلاجة بسبب الزومبي، فبيجيله إحباط لأن ده الأكل اللي كان متبقي معاه. وبيسمع صوت واحدة بتزعق في الشارع من الزومبي، وبيطلع التابلت بتاعه وبيصور فيديو وبيقول: ده تاني يوم ليا وأنا محبوس في البيت ومش عارف أتصرف إزاي ولا أعمل إيه، وأنا حاسس بمعجزة إني لسه عايش. وبعد مرور 7 أيام من العدوى بيقرر جون يطلع إزازة الكحول بتاعة والده، وبيضطر يشرب منها علشان مفيش أي حاجة في البيت يشربها. وبنشوف إن جون غطى البلكونة بتاعته كلها علشان يمنع أي زومبي يشوفه، وبيقعد يتفرج على الأخبار وهي بتعرض مشاهد للزومبي اللي مالوا الشوارع. وبيروح يطلع اندومي وبياكل، وبيرمي ريموت التلفزيون وبيجي في إزازة المية. فجون بيتضايق لأن المية مقطوعة والمية اللي معاه هي الوحيدة المتبقية، وكان لازم يحافظ عليها، فبيبقى ندمان على المية اللي اتكبت وبيضطر يشرب المية من على الأرض. وجون مع ذلك ما سابش البيت أبداً، مع إنه نفسه ينزل علشان يجيب المسدس بتاع الشرطية. ولما بيفتح التلفزيون بيلاقي نفس الأخبار هي والبلد ما قدرتش توصل لحل. وجون بيشرب من مشروبات والده الكحولية وبيفضل يرقص، وبسبب السكر اللي كان فيه بيتخيل عيلته داخلين عليه، ولما بيشوف أمه بيترمي في حضنها. وبعدين بيرجع لوعيه وبيدرك إنها كانت تهيؤات، وبيعيط بسبب الحال اللي فيه، وبيحس بدوخة بسبب قلة المية. وبعدين بيجيله رسالة صوتية من والدته وبيحاول يلقط شبكة ويسمعها، فبيخرج من الشباك بالشكل ده علشان يلقط شبكة ويرن عليها. والحركة بتنجح، وأمه بترد عليه وبتقوله: إحنا في الشركة بتاعت أبوك. بس فجأة في زومبي بيخشوا الشركة على أمه وأخت جون، وجون بيسمعهم بيصرخوا، والزومبي بيهجم عليهم وبيموتوا. وجون بيعيط عليهم وكان في قمة الغضب، وبيقرر إنه يخرج من شقته، وبيقتل الزومبي اللي كان بره، وبيفضل يصرخ وهو منهار. وبيشوف جاره على الأرض وهو بياكل من جثة واحد، وجاره بيبدأ يقرب منه، وجون بيزعق فيه وبيأمره يبعد. وبسبب صوت جون العالي فالزومبي بيسمعوه وبيقربوا عليه، فجون بيجري بسرعة علشان يركب الأسانسير، لكن بيطلع من الأسانسير فيه زومبي. فجون بيجري وبيستخدم الدرج وبيكتم نفسه علشان محدش من الزومبي يسمعه. وبعدين بيتسحب وبيرجع شقته، لكن بيظهر وراه واحد زومبي ما عندوش عينين. فجون بيفضل واقف في مكانه ومش بيطلع صوت، وبعدين بيرجع شقته، لكن الزومبي بيسمعوا جون وهو بيقفل الباب وبيحاولوا يفتحوا باب شقته. بس جون بيقاوم وبيفضل ماسك في الأكرة لحد ما الزومبي مشيوا. وبعد 20 يوم جون كان خلص كل أزايز الخمرة كمان، وبيشوف من عنده محطات الكهرباء وهي بتنفجر، والنور بيقطع في العمارة عنده كمان. فبيفضل وبيجيله إحباط واكتئاب، وكان رايح يعمل فيديو بس مش بيقدر يتكلم ولا كلمة من الإحباط اللي هو فيه، وبيقرر ينتحر ويخلص من العذاب النفسي ده. لكن فجأة في ليزر بينور عليه من العمارة اللي قدامه، والليزر بينور على كلمة لأ. فجون بيتراجع عن فكرة الانتحار وبيفك نفسه، وبيطلع إن في واحدة عايشة في العمارة اللي في وشه اسمها كيم، وكانت بتنور له بالليزر علشان تمنعه ينتحر، وبتشاور له على كلمات في اللوحة دي علشان تتواصل معاه، وبتطلب منه ما يتكلمش علشان الزومبي ما يسمعوش، وبتستخدم الليزر إشارة وبتقول له: أنت غبي علشان تفكر في الانتحار. وبيتفقوا يطلعوا في الشباك يقابلوا بعض الساعة 7 الصبح، وبيقفلوا بواب الشباك. وهنا جون بيفرح إنه لقى حد عايش، وبيرجع له الأمل من تاني. وبنروح لكيم في بيتها وبنشوفها مجهزة فخاخ على الباب وبتجهز أسلحة ليها، وكان عندها أكل مكفيها. وتاني يوم الصبح لما جون بيقوم بيكتشف إنه اتأخر على كيم وصحي الساعة 11، وبيخرج يبص عليها وبيلاقيها مش موجودة. وكيم بتشوفه وبتتأكد الأول إن الدنيا أمان، وبتطلع له وبتقول له: أنت اتأخرت على الميعاد اللي اتفقنا عليه. فجون بيتأسف لها وبيتعرفوا على بعض. وبعدها كيم بتلاقي إن في زومبي دخل ليها البيت، وبتتضايق وبترجع للبيت، وبتشوف الزومبي اللي اقتحم بيتها وكان متعلق في الفخ اللي هي عملته، وهي بتمسك الشاكوش وبتقتله. وبالليل كانت الدنيا بتمطر، فجون وكيم بيستغلوا الفرصة وبيطلعوا كل الكوبايات والأطباق اللي في البيت علشان يتملوا بالمية.
وتاني يوم جون بيطلع لك لكيم في الشباك الساعة 7، وهو بيبان على جون إنه جعان جدا، وهي بتفهم وبتقرر تبعت له أكل، وبتحاول تحدف له كورة علشان يعملوا حبل ما بينهم، بس الخطة بتفشل لأن المسافة كانت بعيدة. فجون بيطلع طيارة درون تانية كانت عنده وكان رابطها بحبل، وبكده بيوصل الحبل من عنده لعند كيم، وكيم بتقدر توصل شنطة فيها أكل لجون، وجون بيفرح جدا بالأكل وبيشكرها، بس بيلاحظ كارثة في الشارع، وإن واحد من الزومبي مسك في الحبل اللي هي رميته في الشارع، وبيشد الحبل بقوة وبيسحب الترابيزة وبيوقع كيم، والترابيزة اللي كان فيها الحبل بتتعلق قدام السور، والزومبي بيستغل الموقف وبيتسلق بالحبل، وكيم كانت فاقدة الوعي، وجون كان عايز يتصرف بأي شكل، والزومبي مكمل في طريقه. فجون بيبعت الطيارة الدرون لحد عنده وبيفضل يحوم حواليه بيها، والزومبي بيتشتت منها. وفي نفس الوقت كان عدد كبير من الزومبي بيحاولوا يقتحموا بيت جون، والزومبي التاني مسك الطيارة بإيده وكان خلاص داخل شقة كيم، لكنها فاقت وقتلت إيده وقتلته، وكل الزومبي اللي تحت بيفضلوا يصرخوا عليها. أما جون فبيلم بلاستر حوالين رجله علشان لما يمشي ما يطلعش صوت ومحدش يسمعه، وبيخرج من شقته ومعاه عصاية، وبيشوف جثة جاره على الأرض فبياخد منه مفاتيح شقته، وبيخش شقة جاره وبيفتح التلاجة وبياخد كل الأكل اللي يقدر عليه، وبيلاقي في جثة نايمة في الأوضة دي، وبيخش الأوضة وبيلاقي جهازين لاسلكي وبياخدهم، وبيتأكد الجثة دي صحية ولا ميتة، وفجأة في زومبي بيهجم عليه من ورا، وجون بيتحامى في الجثة الميتة وبيطلع يجري وبيفلت بجلده، وبيرجع شقته تاني بسلام، وبيستمتع بالأكل اللي جابه من شقة جاره، وبعدين بيبعت شوية أكل وجهاز لاسلكي لكيم، وتاني يوم بيتواصلوا سوا عن طريق الجهاز اللاسلكي. وهنا جون كان فرحان إنه أخيراً قادر يتكلم مع حد، وهي بتشكره على الأكل اللي بعته، وبتقول له أنا أكلت الأكل كله، فهو بيقول لها أنا اللي لازم أشكرك لأنك أنقذتي حياتي. فكيم بتقول له أنا ما أنقذتش حياتك، أنت اللي كنت عايز تعيش ولقيتني سبب تعيش علشانه. وبعدين بيغيروا الموضوع وبيعملوا أكل سوا في نفس الوقت، وبيفضلوا يتكلموا سوا طول اليوم وبيتعرفوا على بعض أكتر. وهي بتقول له إنها بتخاف من الأماكن العالية، فجون بيستغرب إزاي واحدة قطعت إيد زومبي تبقى بتخاف من الأماكن العالية. فكيم بتقول له أنا معتبرة إن دول مش بشر، فكان سهل عليا أقطع إيده. وبعدها هما الاتنين بيسمعوا صوت المطر وبيفرحوا علشان يملوا المية، بس بيتضح إن صوت المطر ده كان حشد الزومبي بيجروا بسرعة كبيرة وبيدخلوا العماير، وأبطالنا الاتنين بينزلوا على الأرض وبيحاولوا ما يطلعوش أي أصوات، لكن كيم بالغلط بتوقع الترابيزة دي، فالزومبي بيسمعوا الصوت وبيبدأوا يقربوا من شقة كيم، وهي بتقلق جدا وبتبلغ جون بالكارثة اللي هي فيها، وجون بالطبع بيقرر يساعدها وبيرن على تليفون شقة تانية في عمارة كيم، فبالتالي الزومبي بيتجهوا ناحية الصوت ومش بيقتحموا شقة كيم. وبعدها الاتنين بيتفقوا يخرجوا للشارع ويبعدوا عن الزومبي ويشوفوا حتة أمان، لأن كيم معتقدة إن في عمارة معينة الدور التامن أمان ومفهوش أي زومبي، وكيم بتقرر تخاطر بحياتها وتنزل هي الأول، وبتربط نفسها بحبل وبتنق بالمضرب بتاعها وبتضرب أي زومبي بيعترض طريقها، وبتستخدم الأسلحة بتاعتها في التخلص منهم، وبالرغم من عددهم الكبير بس هي بتقدر تتعامل معاهم. وجون كان منبهر بيها وبتقدر تحصل على المسدس اللي على الأرض، وكان في زومبي هيعضها بس جون بيتدخل، وبيطلع إن جون نزل هو كمان وبيقتل الزومبي، وهما الاتنين بيتحدوا سوا وبيقتلوا الزومبي، وبيطلعوا يجروا وبيخشوا العمارة دي وبيقفلوا الباب، بس الإزاز ما كانش هيستحمل كتير والزومبي هيكسروه. وأبطالنا الاتنين بيركبوا الأسانسير وبيصبحوا في أمان لبعض الوقت، وبيطلعوا للدور الثامن وبيتفقدوا الدور، وما كانش فيه أي أثر لأي زومبي، وبيحاولوا يفتحوا أي باب شقة بس كان كله مقفول، وبيشوف زومبي جاي وراهم، وبعد ثواني في جيش كبير بيجي وراه، وجون بيوقع باب حديد في السكة وبيعطلهم شوية وبيضرب فيهم لحد ما كيم قدرت تفتح إحدى الشقق، وفي شخص ما بيشدها لجوه، والشخص ده بيرمي قنبلة دخان وبينادي على جون علشان يجي، وجون بالفعل بيخش معاه وبيصبح في أمان. بس كيم كانت خايفة من الراجل ده وبتقول له أنت مين؟
فالراجل ده اللي اسمه سانج بيقول لها انت المفروض تشكريني، وكيم كانت مستغربة ان في راجل هنا، وبتقول انا كنت متأكدة ان مفيش حد في الدور الثامن، وسانج بيقول وانا كمان كنت معتقد ان انا الوحيد اللي عايش في المنطقة، وبيقدم لهم مية. بس كيم ما كانتش مرتاحة للراجل ده، بس لما هو بيشرب من نفس المية هي بترتاح وبتشرب. وسانج بيقدم لهم أكل كمان، وبيقول لهم كل الأكل ده لحد ما فريق الإنقاذ يوصل، وهم بيتفاجئوا وبيفرحوا إن في فريق إنقاذ جاي. وسانج بيقول لهم أنا عرفت كده من التلفزيون، وجون بيفرح جدا وبيحضنه وبيجيله أمل إنه هيعيش. لكن بعد دقايق جون بيفقد الوعي، وبيطلع إن سانج كان حاطط لهم منوم في الأكل، وكيم مش بتلحق تتصرف وبتدوخ وبتقع، وسانج بيسحبها على الأرض وبيدخلها في إحدى الأوض وبيربطها وبيقفل عليها. وكيم لما بتفوق بتلاقي زومبي مربوط جنبها، وسانج من بره بيسيب الحبل بتاع الزومبي وبيخليه يقرب من كيم، وبيطلع إن الزومبي ده تبقى مرات سانج، وكان عايزها تتغذى على أي حد بشري وتاكله، علشان كده سابها تهجم على كيم. لكن في نفس الوقت جون بيفوق وبيرفع عليه المسدس وبيقول له انت شخص متوحش، فسانج بيقول له انا بحاول انقذ مراتي من الموت، وبيسيب الحبل بتاع الزومبي من ايده، فجون بيجري يمسكه علشان يسحب الزومبي ويبعدها عن كيم. وسانج بيروح يسحب سكينة وبيقول لجون سيب مراتي تاكل كيم وهسيب لك عايش وهديلك الاكل اللي انت عايزه، وبيتوسل من جون انه يوافق. وجون مش بيقدر يمسك الحبل كتير والحبل بيفلت من ايده، وكيم بتفضل تصرخ، وجون بيحاول يفتح الباب وسانج بيوقعه على الأرض، وبعدها كيم بتوقف صراخ وبيعتقدوا انها خلاص اتعدت، وسانج بيفتح علشان يشوف ايه اللي حصل، لكن الزومبي مراته بتهجم عليه، وكيم بتاخد المسدس وبترفعه عليهم، وسانج بيسيب مراته تاكله وتتغذى عليه ومش بيقاوم اطلاقا، وكيم بتطلق عليهم النار وبتقتلهم هما الاتنين. وكل الزومبي اللي حواليهم في المنطقة بيسمعوا صوت ضرب النار وبيبدأوا يتجهوا ناحية الشقة اللي فيها كيم وجون، وأبطالنا بيسمعوا صوت الزومبي بيقرب عليهم وبيجيلهم حالة من اليأس وبيعتقدوا إن دي النهاية، فكيم بتدي المسدس لجون وبتطلب منه يضربها بالنار، وجون بعد تفكير بيسمع كلامها وكان بيعيط ومتردد، بس فجأة بيسمعوا صوت طيارات هليكوبتر وبيشوفوا الطيارات من الشباك، فبيتجهوا للسطح علشان الطيارات تشوفهم، وبيخرجوا وبيرموا قنابل دخان وبيضربوا في الزومبي وبيشقوا طريقهم للسطح وبيضربوا أي زومبي بيعترض طريقهم. وأثناء وهم طالعين على السلم بيقدروا يوقعوا كيم، وجون بيتدخل وبينقذها وبيحاول يوقفهم بالعجلة، وبيؤمر كيم تطلع فوق توقف الطيارة، وهي بالفعل بتطلع للسطح، لكن الطيارات كانت مشيت، وجون بيطلع وراها وبيقفل الباب وراه وبيكسب شوية وقت، وبيتصدم إن الطيارات مشيت وبيفضل يزعق وبيطلب المساعدة من أي حد، وبيدركوا إن دي خلاص النهاية، والزومبي بيكسروا الباب وبيجروا ناحيتهم، وجون بيقتل 2 منهم بالمسدس والرصاص اللي معاه بيخلص، وفجأة في طيارة تبع الجيش بتظهر والجنود بيفتحوا النار على الزومبي وبيقتلوهم كلهم واحد ورا التاني، وجون وكيم بيركبوا معاهم والطيارة بتاخدهم وبتطير بعيد، وبكده يبقى أبطالنا عاشوا بمعجزة. وبيسمعوا على الراديو إن في أكتر من 50,000 مصاب في المدينة، والمدينة بقت شبه مهجورة من السكان، وبيطلع إن الجيش عرفوا مكان جون من خلال الصورة اللي نزلها. وهنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة.